هذا الحفل الكريم أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي في بعض الثواني أن نقول في الحفل المجيد أني بتجربتي المتواضعة قبلت الكثير من الحكام والمسؤولين العرب وأعتز بذلك، ولكن لم أكتب مدح. وزيارتي هذه إلى دولة الإمارات وإلى إمارة الشارقة جعلتني أعلن اليوم أنني سأكتب رد جميل أو اعتراف يسموه الناس مدح للرجل الأول في هذه الإمارة ورجالته الميامين، اللي هالرجل هذا هو حاكم ولكنه شاعر ومثقف، فبالتالي لو كان جعلنا 10 منه في الوطن العربي رانا التحقنا من زمان بمنظومة الأمم المتحضرة ولكنا خير أمة أخرجت للناس فعلا. وبديت نكتب في قصيدة نقول لكم فقط على مطلع منها، لأني بديت نكتب فيها هنا في الشارقة. نقول له: رد جميل يا فارس الخيل، يا سلطان يا فصيح اللسان، شاعر حامل الوزر الثقيل، حاكم عادل وحكمك أمان. نترك القصيدة هذه تنضج ونقول لكم أجمعين: يا نبع هذا الشعب، يا نبع هذا الشعب، هذا اليم من الحب هذا الكم، والسمر أختي وصاحبي والعم. يا نبع هذا الشعب والسمر ناسي والطريق الصعب، اللي أجدادنا خالد وطلحة وكعب، اللي أشعارنا تسمع الناس الصم، اللي عهودنا نقطع ثنايا الرعب وفي بنودنا نسقي الوطن بالدم. شكرا. هذه العفو هي كلها تحية للجمهور، ولكن نقول من تونس العز والشرف والعوايد، من تونس العز والشرف والعوايد، لبلاد زايد تحية تقرب جميع البعايد. من تونس العز والشرف والكرامة، الأرض الشهامة، للشارقة المجد هامة وقامة، اليوم القيامة نكتب قصايد يا نصر العرب وقت الشدايد. من تونس العز والشرف والعوايد. من تونس الفن وزن وصياغة، مساغة وساغة، للشارقة الشعر ورض البلاغة وضد الرواغة، نكتب تحيات عقد وقلايد، والعز والخير وافر بزايد. من تونس العز والشرف والعوايد. من أرض قرطاج ماضي بعيد نكتب قصيد، لبلاد زايد العقل الرشيد وفكر جديد، اللي يساد ويسود ويعيش شايد، والعالم أعطاك أنفس شهايد. من تونس العز والشرف والعوايد. من الشارقة تشرق الشمس نور، ضوي برور، بالحب والعشق جيتك نزور، حامل زهور ونقول لك عيش طول المدايد، عظيمة كريمة وكلك ودايد. من الشارقة الشرق حافل بضي ناير قوي، ودكتور سلطان صافي نقي صلاة النبي، يبدع ويفكر يشيد عمايد ضد الخطر والغرر والمكايد. من تونس العز والشرف والعوايد، لأولاد زايد لبنات زايد تحية تقرب جميع البعايد. كل أول وآخر حرف، أول وآخر حرف جمعا حرف، أول وآخر حرف جمع حرف، اللي بينهم ميم الحروف أحفل. أمي 3 حروف فوق الصرف والنحو وقواعد اللغة الكل. أمي 3 حروف في تصنيفها، كي نبض وسط القلب وشراييني، وياما معاني بادية بآليفها، استشهدت باسم الله يا حاميني. والميم مختار البشر وشريفها، مفتاح محمد ومومي. عيني الياء نسبة حكاياتنا وتهديفها، يم المحبة يعيش في تراكيني. أمي اللي ما ثماش منه كيفها، وأمي الشهادة والصلاة وديني. أمك طهارة والوفاة تعريفها،
لا غيث كيف ما غيثها يسقيني، ولا حب كيما حبها وتوليفها، ولا صدق كيف ما صدقها يصافيني خارج اللغة ونحوها وتصريفها والفكر والقانون، ودواويني الأوراق تذبل من رياح خريفها، وامك ربيع الخلد ولا زل، وامك حكاية حب من تأليفها متساوية مع الفجر كيف الطل. تعرف الدنيا والحياة وأسرارها، وتحفظ تصون العاطفة والإحساس، وتكرم تكرم بالمكارم دارها، تيجان تاج التاج فوق الراس. أمك عظيمة وباهظة أسعارها، وأمك رهيفة وطبعها حساس من قبل ما تمرض، تبانك دارها تسأل وتسأل بيكش ولباس، ومن قبل ما تعطش تصب امطارها، وقبل المطر تدثرك بالباس، ومن قبل ما تنجح تفوح أزهارها وتلبس ملابس فرحها والأعراس، ومن قبل ما تعشق تجيب أخبارها، تقول لك وليدي عندك الهلواس، وتقول لك قلبك اليوم اختارها. ثبت وسايس عرض بنت الناس، أمك حمامة راعية لصغارها، طول السنين عيونها حراس. هي الحضارة بفكرها بمعمارها، هي الأدب والفلسفة، وهي الأدب والمدرسة والكراس. وامك منارة ناشرة لأنوارها، وهي اللي تهدي مسيرتك وتدل، وهي الكبيرة وباهية في أفكارها، فوق الأرض ما تلقوش ليها مثل. أول وآخر حرف جمع وحرف اللي بينهم ميم الحروف أحفل، حكاية 3 حروف فوق الصرف والنحو وقواعد اللغة الكل. شكرا. القصيدة الثانية تشبه كونها كأنها غزل، يعني تقول صوتك موسيقى والحان، وخطواتك للشعر قوافي. صوتك موسيقى والحان، وخطواتك للشعر قوافي، وقدك من وحي السبحان، وروحك فيها السر الخافي. تخيلتك زهرة ياسمين وعصفور الجنة يرعاها، لقيتك أجمل من الأخرين، أحلى من الزهرة وشذاها، تسحر في الدنيا ملايين بحس رهيف، وقلبك صافي، وصوتك موسيقى والحان، وخطواتك للشعر قوافي. اتصورتك نجمة قطبية يا أخي، لقيت النجمة ما تضاهيك، ضويتي ليالي شتوية بعد ما ضوت لياليك، قمرة جميلة سمحة متعلية بليل ربيع وجوك دافي، وصوتك موسيقى والحان، وخطواتك للشعر قوافي. مهما رسموك الرسامة حتى الريشة تحس بغيرة، انت جميلة وسمحة تتسامى، أسمى من سحر التصويرة، عفيفة خجولة، عفيفة وخجولة وحشامة، حنينة لا تهجر لا تجافي. كلامك موسيقى والحان، وخطواتك للشعر قوافي، وقدك من وحي السبحان، وروحك فيها السر الخافي. شكرا. نقرأ لكم مقتطف من قصيد ربما هو طويل، باش تخافوش من الصفحات كثير، لكن أنا مش نقرأ الصفحة الأولى وجزء من الصفحة الأخيرة. قصيد يقول: أيها الشاعر، لو هذه لولا العزيز الدايم القيوم، لولا العزيز الدايم القيوم، لا ليل فيه نجوم، ولا آدم وحواء تلاقوا يوم. لولا الله ما برنا تدفق منابع ماه، لا كوننا تغطى سطر بسماه، لا سحاب لا حالة صفا وغيوم، ولا كل كاين سبح المولاه، لا حساب لا يوم القيامة يقوم. لولاه كاف ونون ما تحكم على الكون باش يكون، لا نوح لا قبيل لا هارون، لا ظلم لا فايز ولا مهزوم، ولا تمر في دروب الحياة قرون، لا عدل لا حاكم ولا محكوم. وبمر العزيز الغالي تكونت عندي ناس، عندي مالي بابا وأمي عمومتي وأخوالي، وما بينكم نجديه شعري اليوم، وما كانش يخطر يجور لبالي موضوع لو في شعرنا الموضوع منظوم.
وبقداير السبحان تشكلت من نطفة وصرت إنسان. حملنا أمانة هرب منها الجان، جبال الشامخة رفضت تهز هموم. عبرنا البحر والبر والخلجان والعقل نعمل الفهم والمفهوم. ما بين بيض وزنج نروض الفكر بلعبة الشطرنج، وطب الجراحة يتم بعد البنج، ونبني الفلايك والسفن للعوم. نعشق الباهي والعيون الغنج، نصيد المها ونخلفوا للبوم. لولا العظيم الدايم القيوم. وناديت خوف وطمع، يا رب اقبل طاعتي والسمع. يا من نصرنا على زمان القمع، ليك شكر ليك الحمد، حج وصوم. عالي قوي عالي قوي بطشك يسيل الدمع، يا واسع الرحمة على المرحوم. لولاه مهرجانكم ما كان يطرح فكرتي وما كان يطرح ملحمة. الفرسانكم وصغار نشرب من غزيرة مزانكم، وجدانكم بنب القيم مفعول. وجدانكم بنب القيم مفعوم، وندخل الصحراء طيور وسط جنانكم، وكل طير شادي معزز ومكروم. لولا العزيز الدايم القيوم، لليل فيه نجوم ولا آدم وحواء تلاقوا يوم. شكرا. نختم أو كما ترون هذا القصيد مش تمر فيه كلمة باش تكون حاجز اللهجة، مش تمر كلمة البلارج. البلارج هذا في المغرب العربي هو طير اللقلق، طائر اللقلق يسموه البلارج فقط. إن شاء الله الكلمات الأخرى مفهومة أيضا في نص قصير. تقول: في حضن أمي حليبها غذاني، وحنان هذا فاني، لقيت الوطن حضن حضنك ياني. في حضن أمي الحنة، وفي حضن أمي لقيت ما نتمنى. حضن الوطن آمن مثيل الجنة، وكيطير شادي حر في بستاني. يعيش وطن يحضن بيتنا ومسكننا، يعيش الوطن كالدين في وجداني. يعيش وطن أمي وبابا آمن، وفيه السلم فاتح بابا. شبابة وصابة برورنا الخلابة، وتثمر الغابة وزرعنا ورماني، ونضبط أسبابة مجدنا وحسابة. ويشهد علينا الضيف والبراني، تشهد علينا سنين وتشهد علينا الناس أجمعين. يعيش شعب آمن في بلد دامين، فيه شعر فيه اللحن فيه أغاني نجيه. حب الوطن كيف الدين نحاكيه للمسلم وللنصراني. يشهد علينا الخارج ويشهد علينا طيرنا البلارج. هالحب يشعل، هالحب يقدي في القلوب وسارج، والوطن أول ركن من إيماني. اكتبناه فصحى وباللسان الدارج، هالوطن بعد الرب هو الثاني. شكرا. أنا إن شاء الله تكون خفيفة، إن شاء الله نكون كيفها خفيفة. تقول: هبة نسايم عطر، هبة نسايم عطر قبل وصولها، تخبر على اللي الفكر بين أحبالها. لا هي قصيرة وتعجبك في طولها، غزت العقل من قدها وخيالها. طلت ودقت طبل في طلانها، بمشية عساكر سيرها ومسيرها. بالفخر تمشي وباسطة سلطانها، وكل الخلايق عاشقين لسيرها. ليالي شتاء سدلت على ذرعانها، وبجبينها ليالي ظلام تنيرها. ناديتها تعطف على ولهانها، ضحكت رمتني بتعنة خناجيرها. عيون اللي تحمل سحر من سبحانها، وربي الخلايق من العيون يجيرها. واسوار صانت حاصرت لجنانها، تحلف تقول قبل من طالها. يا رب ترزق مهجتي بسلوانها، وتهدي عقلها تحطني في بالها. هبة نسايم عطر قبل وصولها، تخبر على اللي الفكر بين أحبالها. لا هي قصيرة وتعجبك في طولها، غزت العقل من قدها وخيالها. شكرا.